اخطر واغرب عمليه مخابراتيه هتسمعوا عنها العراف. علشان تعرف اصل الحكايه تابع معايا. بعد 67 اسرائيل كانت عايشه في حلم اشبه بمعجزه. خلاص انتصروا من وجهه نظرهم على العرب وبقت كلمتهم هي الاقوى، وسينا خلاص بقت بتاعتهم وبقوا دوله كبيره. وطبعا ده شجع الاف اليهود في العالم وخصوصا الفقراء منهم اللي كانوا منتشرين في اوروبا بكثافه ومش لاقيين لنفسهم فرصه وحاسين باضطهاد ان هم يهاجروا لاسرائيل لعلهم يلاقوا حظهم هناك، وخصوصا بعد ما شافوا بعينيهم وسمعوا بودانهم وقروا في جرايدهم القوه اللي وصلت لها دولتهم الجديده. ويجي سنه 68 واحد يهودي سوفيتي كان اسمه دافي كرينهال، كان جاي من روسيا عن طريق البحر مع الالاف غيره من المهاجرين لاسرائيل. وطبعا كان اليهود بيدققوا جدا في التوقيت ده لكل واحد داخل لارض اسرائيل، لكن دافي كان حاله يصعب على اي حد يشوف. فقير جدا يكاد يكون معدوم، هدومه غريبه وشنطته فيها هدوم افقر واغرب، وجسمه كان نحيل جدا. علشان كده دخل على طول، لان الصهاينه كانوا متاكدين ان اليهود اللي من نوعيه دافي بيكونوا فاكرين ان اسرائيل هي الجنه المنتظره، المهم انه اخذ الاقامه في اسرائيل. وطبعا رحلوه ودوه على الكيبودز، ودول كانوا اليهود الفقراء اللي بيشتغلوا في الزراعه مقابل الاكل والشرب والنوم. ومجرد ما راح دافي ومر كذا شهر على وجوده الكل كان متجنبه، لان كانت فعلا ملامحه غريبه والنظرات عينه اغرب وجسمه النحيل فعلا ملفت للنظر، ده غير انه كان انطوائي جدا. وفي مره اتلم حواليه مزارعين كتير وقالوا له انت مش بتتكلم معانا ليه؟ رد عليهم باستغراب وقال لهم اتكلم اقول لكم ايه؟ قالوا له قول لنا اي حاجه، قول لنا حكايتك واعرف حكايتنا. بدا دافي يحكي حكايته ويقول انا اتولدت في روسيا وابويا اتقبض عليه من الحزب الشيوعي ومات بعد كده، وبعد ما مات امي اتجوزت واحد تركي ورحنا عشنا في تركيا، لكن امي ماتت وانا عندي 11 سنه وشفت ايام سودة من بعد موتها وقررت ان ارجع روسيا تاني، وفعلا رجعت، لكن برضه ما لقيتش غير الفقر والذل والبهدله. ولما سمعنا عن اسرائيل وعن قوتها وعن اللي بتعمله مع اهلها قررت ان اجي يمكن الاقي نصيبي فيها احسن من اللي انا كنت فيه. وطبعا بعد ما حكى حكايته عمل تعاطف كبير جدا معاه من اليهود المزارعين اللي كانوا هناك. وتيجي واحده من الموجودين وكانت بتعتبر من اجمل الموجودين في الكيبودز، كان اسمها راشيل، كانت عايشه مع امها الست العجوزه اللي كان اسمها استر. وراشيل تتعاطف مع دافي جدا وقالت له كل يوم بعد ما نخلص شغل تعالى اتغدى معانا انا وامي. طبعا دافي فرح جدا وفعلا كل يوم بقى يروح يتغدى معاهم، لغايه لما في مره استر بتبص عليه لقيته بيبرق لها بطريقه عجيبه جدا بعينيه، ومره واحده لقت عينيه قلبت وبدا يتكلم بصوت غريب عليه وقال لها يارون بولونسكي اخطا وهيدفع الثمن غالي قوي قريب جدا. ومره واحده لقوه وقع اغمى عليه. في نفس اللحظه راشيل وامها بصوا لبعض باستعجاب واستغراب، والصدمه كانت هتموتهم اللي سمعوه. اصلا راشيل وامها كانوا من العراق عايشين فيها طول عمرهم، ويارون بولونسكي ده واحد حبته راشيل في العراق وحصل بينهم علاقه غير شرعيه وحملت منه، وطبعا غدر بيها وهرب من العراق وراح رايح على اوروبا. واستر وامها خافوا من الفضيحه اللي ممكن تحصل لهم من العراق، وخصوصا ان يهود العراق يهود عرب، فطبعا هربوا وراحوا على اسرائيل عشان محدش يعرفهم هناك. وطبعا الحكايه نفسها محدش يعرفها غيرهم هما الاثنين. ازاي دافي ده وانا عارفها؟ وايه حكايه ان يارون هيدفع الثمن غالي قوي اللي قالها دي؟ المهم فوقوا دافي وبمجرد ما فاق قالوا له انت تعرف القصه دي منين؟ قال لهم باستعجاب واستغراب قصه ايه؟ قالوا له اللي انت قلتها. قال لهم انا ما قلتش حاجه. ويمر اسبوع تفاجئ راشيل بظرف جاي لها، تفتح الظرف تلاقي جواه شيك جواه مبلغ كبير يصرف من اي بنك في اسرائيل لحامله، وجواب من سطر واحد ارجو ان يكون هذا اعتذار مني عما حدث معك، امضاء يارون بولونسكي. وتفرح راشيل بامها فرحه ما فرحوهاش قبل كده، وقلبوا الدنيا في المزارع طبعا من غير ما يحكوا القصه عن ان دافي ده بيتنبأ وان كلمته بتحصل، واليهود بيؤمنوا جدا بالخرافات والخوارق والحاجات دي. بدات الناس تتلف حوالين العراف اللي اتقال عليه اكتر واكتر، واللي تجيله تقول له اقرا لي الفنجان، واللي تقول له هيحصل لي ايه، وهو يضحك ويستغرب منهم ويقول لهم انتوا بتقولوا لي كده ليه؟ انا مش فاهم اي حاجه وما اعرفش اصلا راشيل بتقول لكم كده ليه. لغايه لما في يوم كده كان قاعد في وسط الرجاله بتوع المزرعه لقوه مره واحده قام وقف وعينيه قلبت وصوته اتغير وقام قايل يا خساره المحراث. كان مهم جدا، يا خساره المحراث، يا خساره المحراث. المحراث دون او المحرات زي ما بيقولوا عندنا في مصر، ده كان الحاجه اللي بيستخدمها الفلاحين في الزراعه وكان مهم جدا بالنسبه للمزارعين كلهم. ومره واحده لقوه اغمى عليه بعد ما قال الكلمتين دول، فوقوه بسرعه وجري وشوفوا المحراث اللي قال عليه، لقوه سليم وزي الفل. فقعدوا يضحكوا على دافي واللي يقلدوا في الحركات اللي كان بيعملها. وعدت الليله واول ما النهار طلع لقوا المحراث خرب. كانت اكبر صدمه ليهم واكد لهم تماما ان الراجل ده فعلا عراف. دافي اصبح حديث الساعه في الكيبودز والموضوع كبر جدا. وفي يوم بصوا لقوا عربيه حديثه جت وقفت قدام دافي ونزل منها واحد لابس بدله وقال له انت دافي كرنهال؟ قال له ايوه. قال له اركب معايا. دافي قال له على فين؟ قال له على تل ابيب. وفي تل ابيب ينزل دافي من العربيه قدام فيلا فخمه ويدخل يلاقي صاحبه البيت ست في نهايه الاربعينات من عمرها في منتهى الشياكه. قالت له انت اسمك دافي كرنهال اللي بيقولوا عليه؟ قال لها ايوه. قالت له انا وصلتني اخبارك وقالوا لي انك عراف وكلامك كله بيتحقق، واحنا النهارده عندنا حفله بالليل وعاوزاك
يكون موجود في الحفله دي، زي نمره كده عايزاه يعمل نمره مع اللي هيجوا. طبعا قال لها انا لا عراف ولا حاجه وانا ما اعرفش هم بيقولوا عليا الكلام ده ليه، وكمان كان عاوز يمشي. قالت له مفيش مشي، انت مش عارف انا مرات مين؟ طبعا كان جوزها اسمه رايل كوهين، وده كان جنرال كبير في الجيش الاسرائيلي وكان من اصحاب الكلمه المسموعه. وتقام الحفله بالليل وتتجمع كل صحباتها من ازواج الجنرالات في الجيش الاسرائيلي وكبار رجال الاعمال حوالين العراف، وطبعا كان قاعد في وسطهم مستغرب منهم جدا، وهم كانوا بيحاولوا بكل الطرق يسالوه عن اسئله الطالع والمستقبل والحاجات اللي بيقولوا عليها، وهو ولا هو هنا. وفجاه ومره واحده بعد الضغط ده كله عليه لقوه قام وقف وعينيه قلبت وبص لواحده من الموجودين وشاور عليها وقال لها، وطبعا دي كانت زوجة سكرتير وزاره الصناعه اللي كان معزوم في الحفله دي هو ومراته، وقال لها ميراثك في بلغاريا كذبه كبيره وزوجك في خطر واغمى عليه. طبعا كل اللي كانوا موجودين اندهشوا واستغربوا، وخصوصا بعد الكلام اللي اتقال لمرات سكرتير وزاره الصناعه. وبعديها بيومين اتنين توصل بعض الوثائق الرسميه للموساد ان سكرتير وزير الصناعه مختلس وفاسد واخد رشوه كبيره، ودي الاوراق اللي بتاكد صحه الكلام ده. بس المره دي الموضوع ما عداش بالساهل مع دافي، الموضوع وصل للموساد الاسرائيلي اللي جابوا دافي وفتحوا معاه تحقيق على اوسع مدى. تعالى بقى قول لنا انت بتعرف الحاجات اللي بتعرفها دي منين؟ لدرجه ان هم حطوه على جهاز كشف الكذب، وهو كان مصمم على موقف انا مش عارف اي حاجه من اللي بتقولوا عليها. وطبعا ما كانش قدامهم غير ان هم يسيبوه، وخصوصا بعد ما جهاز كشف الكذب اكد صدقه وانه فعلا ما بيكذبش. وتتقلب الدنيا في المجتمع الاسرائيلي على دافي. اصبح عراف ليه شهره كبيره جدا في اسرائيل، لدرجه ان كتير جدا من الجنرالات كانوا بيجيبوه معاهم ويحضر اجتماعاتهم من باب التفاؤل والتشاؤم. وطبعا مرات الجنرال كوهين كانت متمسكه بيه لابعد مدى، لدرجه ان هم عملوا له غرفه في الفيلا اللي هم عايشين فيها، وهو فعلا كان لا بيهش ولا بينش، انسان على طول هزيل ضعيف موجود وكانه مش موجود. وفي مره كان كوهين قاعد مع مراته في الفيلا، بص لقى دافي عمال يبص له جامد قوي، ومره واحده قال له انت ليك في خط بارليف مستقبل كبير، وقعد يكرر الجمله، وفعلا عينه بدات تقلب وصوته اتغير بنفس الجمله، انت ليك في خط بارليف مستقبل كبير. وطبعا في الاخر اغمى عليه. وهنا يصرخ كوهين قدام مراته ويقول لها مش ممكن، الخبر ده بقاله فتره قريبه في طي الكتمان، كنت مستني موافقه القيادات عليه والنهارده بس القرار اتمضى وبقيت اكبر قائد في خط بارليف، ازاي هو عرفه؟ وطبعا الخبر ده خلى كوهين يثق فيه ثقه عمياء هو ومراته اكتر واكتر، وامن فعلا انه انسان خارق. وعراف ما عرفتهوش اسرائيل قبل كده. وتمر الايام والاسابيع ويدخل كوهين البيت على دافي هو ومراته وهم بيضحكوا، وكوهين راح مطبطب على دافي كده وقال له ابسط يا عم، هتروح رحله مجانيه ما تحلمش بيها، هتتفسح في قبرص. طبعا دافي استغرب وقال له مجانيه ازاي يعني؟ قال له يا عم صيتك زاع وصاحب شركه السياحه عايز يتبارك بيك، بس خد بالك مهما يحصل احنا مش هنفرط فيك ابدا. فعلا دافي يفرح ويطلع معاهم الرحله، وبمجرد ما يوصلوا للفندق بتاع الاقامه في قبرص والكل عايز ينفرد بدافي، لكن صاحب الشركه قال لهم لا، قالوا له يبقى انت اكيد عايزه في اوضتك عشان تطلع انت منه المعلومات علشان يشوف لك الطالع ليك لوحدك. قال لهم لا في اوضتي ولا في اوضتكم، انا حاجز له غرفه لوحده وبالليل نتجمع كلنا حواليه ويقعد معانا كلنا مش مع حد لوحده. وفعلا يدخل دافي اوضته، وبمجرد ما يقفل الباب عليه يلاقي حد بيحضنه وبيقول له الحمد لله على السلامه يا اشرف. اشرف فؤاد الطحان. فؤاد الطحان ابوه كان من اسره بسيطه جدا، اتولد في اسكندريه، وقدر الراجل دون انه يتخرج من كليه الهندسه. اتعرف على واحده اوكرانيه حبته جدا كان اسمها هيلجا، واتجوزوا هما الاثنين في اسكندريه، وحملت هيلجا في ابنهم الوحيد اشرف. لكن قبل ما يتولد بيوم واحد يموت ابوه فؤاد الطحان في حادثه بشعه، ويتولد سنه 33 اشرف فؤاد الطحان يتيم الاب، ويتربى مع امه وجده ابو امه، فاصبح بيقضي الشتاء بتاعه في اسكندريه عند عيله ابوه، وفي الصيف يسافر مع امه وجده لروسيا. فاصبح بيتكلم اللغتين بطلاقه جدا، وحب بنت عمه جدا كان اسمها وفاء لحد لما ماتت امه. وطبعا عمه كان عايزه يعيش معاهم في مصر، وطبعا جده اللي ما كانش ليه في الدنيا غير حفيده، وخصوصا بعد وفاه امه خده وهرب بيه على اوكرانيا، لكن المره دي بلا رجعه. وكان طول مده وجوده في اوكرانيا بيراسل بنت عمه عن طريق الخطابات، وتمر السنين وتفضل الخطابات ما بينهم هما الاثنين، ويموت جده لحد لما في مره واحده انقطعت الاخبار تماما عن بنت عمه. فيقرر انه يسيب اوكرانيا اللي ما كانش فاضل له فيها حد، وقدر بالضالين انه يجمع ثمن التذكره لمصر لانه كان فعلا فقير جدا، ووصل اسكندريه وراح رايح لبيت عمه، بس لقى بيت عمه واقع وعباره عن كوم تراب. فسال الناس اللي كانت موجوده حوالين البيت عن الاسره، قالوا له كلهم ماتوا ما عدا بنتهم. سالهم هي فين؟ قالوا له ما نعرفش عنها اي حاجه. فضل يدور عليها ما لقاهاش، بقت الامور اصعب واصعب عليه، وقرر انه يدور عليها لحد لما يلاقيها. لكن في نفس الوقت ما كانش عارف يشتغل اي شغلانه، لان اي شغلانه هيشتغلها
بيأيده في التدوير على بنت عمه اللي عايز يدور عليها في كل الحواري والشوارع. فافتكر هوايه كانت عنده من زمان، هي اللي كان بيعملها زمان وهو صغير، انه كان بيسمع امه وجده بيتكلموا في موضوع وبعدين يروح يعمل نفسه ملبوس ويقول لهم على الموضوع اللي هو المفروض انه سر، وكانوا بيصعبوا عليه علشان كانوا مصدقينه وفاكرين ان هو فعلا والي من الاولياء. فطبعا بدأ يلف في الشوارع كلها ويدور على حبيبته، ولما يجوع كان يرمي ودنه على اي حد بقال ولا صاحب محل ويبدأ يعمل عليه النمره، مقابل ان الراجل يفتكر ان هو فعلا والي فيقوم يعطف عليه يديله لقمه او يديله اي حسنه وهي ماشيه. لكن طبعا ابتدى الضعف والفقر يسيطروا على اشرف اكتر واكتر، وطبعا كان بينام على الرصيفه لانه ما كانش ليه اي بيت او مأوى، وبدأ ييأس من التدوير على بنت عمه وما بقاش عارف يعمل ايه، لا معاه فلوس يرجع اوكرانيا ولا عارف يعيش في مصر. ده غير ان فقره وضعفه وجسمه النحيل كانوا بيخلوا اي حد ما يشغلوش عنده، لغايه لما في مره ضابط من ضباط المخابرات المصريه كان قاعد على قهوه، كان الضابط ده كان اسمه امجد واكيد طبعا ده مش اسمه الحقيقي، لفت نظره الشاب ذو الملامح الاوروبيه والجسم النحيل واللكنه المميزه ومدى الضعف والتعب اللي باينين عليه، واخد باله انه بيرمي ودانه كده هو وبيسمع حاجه، وبعد شويه لقى بيعمل النمره دي على صاحب الحاجه اللي كان بيتصنت عليهم، وطبعا الراجل كان واخد باله منه جدا، فراح رايح له ومطبطب على كتفه وبدا يتعرف عليه علشان يطمن له. ولما سمع منه حكايته راح جاب له اوضه وقعدوا فيها واشترى له اكل قال له كله، وتاني يوم جاله وجايب معاه لبس وقال له البس اللبس دون ومالكش دعوه باي حاجه. ومن النقطه دي ابتدت بينهم العلاقه كويسه، وتم تجنيد اشرف فؤاد الطحان في المخابرات العامه المصريه، وبدا الضابط امجد في تجهيزه في المهمه، وبداوا فعلا في جمع المعلومات عن المزارعين اللي في الكيبودز اللي كان مرشح ان اشرف هيتنقل لها اول ما يدخل اسرائيل. كان بالفعل في معلومه وصلت من اوروبا عن يارون بلونسكي اللي ضحك على واحده كانت جميله جدا في العراق، وبعد ما ضحك عليها سابها وسافر لاوروبا واختنى واشتغل وبقى معاه فلوس، وان هي حملت منه ومن فقرها وخوفها هربت على الكيبودز في اسرائيل، ويستغلها ضابط المخابرات امجد مع اشرف فؤاد الطحان احسن استغلال. ده غير تعليم اشرف ازاي يكسر اجزاء من الموتور بتاع المحرات من غير ما حد يحس بيه. ده غير المعلومه بتاعت سكرتير وزاره الصناعه اللي المخابرات المصريه كانت عارفه انه فعلا فاسد من خلال التقارير اللي كانت بتيجي من صاحب شركه السياحه اللي طلع دافي الرحله اللي هو مين؟ رفعت الجمال او رأفت الهجان. كانت لهم المعلومه دي منه هي ومعلومه تعيين كوهين قائد من قاده خط بارليف، وكل دي حاجات قوت موقف اشرف واستغلها هناك احسن استغلال. ده غير تدريبه تدريب مكثف على جهاز كشف الكذب اللي كانت المخابرات المصريه متاكده انه هيعرضوه عليه بمجرد ما يبلعوا الطعم منه. وبمجرد ما تمت المقابله ما بين الضابط امجد ضابط المخابرات المصريه والبطل المصري اشرف فؤاد الطحان، تم الاتفاق ان هيبقى فيه خط اتصال مباشر ومفتوح مع رأفت الهجان، وان المقابلات ما بين دافي وجاك بيتون اللي هو اسم رأفت الهجان في اسرائيل الحقيقي هتبقى شيء طبيعي جدا من باب التبرك. وفي اول يناير سنه 72 توصل رساله خطيره لدافي. المخابرات العامه المصريه طلبت منه طلب صعب جدا جدا في اسرائيل، ضروره سرعه الدخول لخط بارليف وتصوير اجزاء منه في اسرع وقت ممكن، ويبدا دافي يفكر في المهمه الخطيره اللي هو مقبل عليها، وفعلا ينتهز الوقت المناسب. وكان قاعد مع الجنرال كوهين هو ومراته وكانوا بيتغدوا، وراح عامل النمره بتاعته وبص لكوهين وبرق له وقال له خط بارليف خطر كبير تاريخك كله، واغمى عليه. وطبعا بمجرد ما كوهين فوقه الا ولقى كوهين بيصرخ وبيقول له خطر ايه اللي بتقول عليه؟ يرد عليه دافي ويقول له مش فاكر. يقول له انت، يقول له مش عارف انت بتتكلم عن ايه. قال له انت بتقول ان في خطر في خط بارليف وان تاريخي كله في خطر. يقول له ما اعرفش انت بتقول ايه. يقول له طب احكي لي انت كنت شايف ايه بعينيك؟ انت كان باين انك مخضوض وخايف من حاجه. يقول له ما اعرفش انت بتتكلم عن ايه، جايز لو اخدتني معاك اشوف الحاجات اللي هناك افتكر انا كنت شايف ايه، انا مش فاكر حاجه. وهنا تنطق مراته وتقول له خده معاك هناك. رد عليها وقال لها اخده معايا هناك فين؟ ده ممنوع. قالت له انت هناك القائد ومحدش هيقول لك حاجه. وبعدين دافي معروف في الاوساط كلها والكل عارف انه لا بيهش ولا بينش، ده مستقبلك يا كوهين. وقدام اصرارها والخوف فعلا من تنبؤات دافي اللي كانت كلها بتحصل قال له روح البس انا هاخدك معايا خط بارليف. ويلبس فعلا دافي قميصه اللي كان الضابط امجد اداهوله في المقابله اللي تمت في قبرص، وكان قميص حديث جدا، كان قميص مزود بزراير جواها كاميرات دقيقه جدا كانت مصر لسه جايباها من روسيا. ويطلع اشرف او دافي على خط بارليف ويلف جواه ويصور كل اجزائه، ومحدش كان مستغرب منه فعلا لان فعلا كان
صيته ذاع لكل قيادات اسرائيل. وطبعا بعد ما لف وحس ان كده خلاص تمام، بص لكوهين وقال له برضه مش فاكر حاجه. ويوصل القميص للبطل رفعت الجمال اللي بدوره سلمه للمخابرات العامه المصريه علشان يكشف لنا اشرف الطحان خط بارليف بالكامل في مخاطره هي الاخطر والاصعب من نوعها، ويتسلم كل دون للمخابرات المصريه اللي بدورها قدمته للقياده العامه للقوات المسلحه اللي بلغوا الخبر بنفسهم للرئيس انور السادات. وتم عمل الماكيتات الكامله ثلاثيه الابعاد لخط بارليف، وتم التدريب على اعلى مستوى وفقا لما تم تصويره، وتم بناء الخطه على اكمل وجه. وكل ده هتلاقوه في المصادر. وفي 30 سبتمبر 73 اي قبل 6 ايام من حرب اكتوبر يوصل ظرف صغير لاشرف الطحان يلاقي جواه تذكره طيران على الخطوط الايطاليه بعد ساعه، ومكتوب رساله من سطر واحد: اتجه فورا الى مطار بن جوريون وتوجه الى روما، وجودك في اسرائيل اصبح خطر. وفعلا تطير الطياره على روما، واول ما ينزل في مطار روما لقى ضباط المخابرات العامه في انتظاره، وركب طياره مصر للطيران. وبمجرد ما يوصل اشرف الطحان لارض مصر يلاقي الضابط امجد في انتظاره في صاله كبار الزوار، ومعاه حد غالي قوي على اشرف، كان معاه بنت عمه وفاء كافضل هديه للشاب اللي ما استخسرش عمره في ده البلد. وطبعا تقوم حرب اكتوبر وينتصر الجيش المصري العظيم ويقهر العدو الصهيوني ويتحطم خط بارليف المنيع بفضل ربنا اولا، ثم الجيش المصري العظيم والمخابرات وجميع الاجهزه اللي اتكاتفوا كلهم علشان يتحقق النصر العظيم ده، ويتم تكريم اشرف فؤاد الطحان على اعلى مستوى في الدوله، وتم اعطائه مبلغ كبير جدا علشان يبدا بيه حياته عن السنوات الصعبه اللي قضاها في اسرائيل. وكمان ادوله هديه شقه في منطقه راقيه جدا في القاهره علشان يتجوز فيها من بنت عمه ويبدا حياته اللي كان بيتمناها طول عمره، علشان تثبت المخابرات المصريه ان هي ما بتنساش اي حد من رجالتها. قد ايه شبابنا عندهم مواهب لا تقدر بثمن، بس للاسف هل بيتم استغلال المواهب دي صح؟ ليه شبابنا في الامه العربيه كلها بينجحوا بل بيتفوقوا بس بره حدود ارضهم؟ ليه في الغرب عارفين قيمه شبابنا قوي واحنا مش عارفينها؟ ليه دايما اصحاب المواهب في العلوم والفنون والاداب والثقافه حقهم ضايع في بلدهم وممكن يعيشوا ويموتوا من غير ما حد حتى يعرفهم او يحس بيهم؟ عدونا عايز يرسخ جوانا ان شبابنا خلاص انتهوا، ومش كده وبس، ده كمان بيدعم الاحباط واليأس في نفوس شبابنا، وبيصدروا لنا اسوأ ما عندهم من افكار غريبه وشاذه وقذره. هم عارفين كويس جدا ان لو شبابنا لقوا اللي يقدرهم ويمد لهم ايده ممكن ياكلوا الصخر علشان بلادهم، وعلشان كده اعدائنا هم اللي بيقوموا بالدور دون وبيستنبطوا الشباب دول ويخرجوهم بره علشان يستفيدوا منهم. ليه بنسمع عن ناس كتير مننا لما بيسافروا بره بيتفوقوا وبيبرز دورهم وبيبانوا جدا في وسطهم؟ ليه؟ اوعوا تستهتروا بالمواهب اللي موجوده حوالينا، ادوا الفرصه للشباب وانتوا هتشوفوا امتنا دي في حته ثانيه. ما تخلوش الدايره مغلقه على مجموعه بعينها في كل المجالات، افتحوا المجال شويه للشباب اللي عندهم الموهبه، لان فعلا بلادنا ولادها بيحبوها بس محتاجين الايد اللي تتمد لهم. في عيون ممكن تستغل المواهب دي احسن استغلال وتفيد بيهم اوطانهم، زي اللي حصل مع اشرف الطحان اللي بفضل عيون مصريه كانت بتحب بلدها قدرت تطلع منه انجاز يتكتب في التاريخ ويكون احسن حكايه نحكيها لاولادنا وشبابنا، ونعرفهم ان في شباب عمرهم ما استخسروا عمرهم وارواحهم عن مصر، وعلشان كده بقوا حكايه عظيمه ومفيش حكايه